السلام عليكم، ازيكم يا احلى جمهور؟ يا رب تكونوا بخير. عندي بقى النهارده صبع موز كده، قلت له تعالى يا عم، عاوزينك في وصفه. كان صبع موز كده استوى، فقلنا بيه نعمل بيه بقى احلى وصفه هتفيدكم جدا للشتاء. الوصفه دي عاوزه اقول لكم ان هي مفيده. صاحبتي من بره، من بلاد بره، قالت لي عليها. قالت لي يا رضوى لو انت استعملتيها البرد هيقل عندك، تمام، وهتقدري تعملي فيديوهاتك بشكل احسن. قلت لها ماشي، يلا بقى بينا نجرب. اخدت صباع الموز زي ما انتم شايفين كده وهرسته بالشوكة. طبعا يا حلوين ما تنسوش الاشتراك في القناة ولايك للفيديو ده وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من قدمه. هنزل بقى هنا بمية مغلية على صباع الموز بالشكل اللي انتم شايفينه ده، حوالي كده 200 ملي، يعني خلينا نقول كوباية الشاي الكبيرة دي. وهبتدي اقلب كويس كده بالشوكة زي ما انتم شايفين بالشكل ده. عاوزه اقول لكم ان الوصفة دي بتنظف الرئة وبتنظف الجهاز التنفسي وكمان بتقلل الكحة زي ما انتم شايفين بالشكل ده. هسيبها بقى حوالي كده ربع ساعة بس مع نفسها بقى، بحيث ان المية والموز ياخدوا مع بعض. شكلها بقى بعد ما عدى عليها ربع ساعة زي ما انتم شايفين بقى بالشكل ده. هنبتدي بقى نصفيها مع بعض. مصفى كده هبتدي اصفي الموز لان انا عاوزة المية بقى بتاعته بس. هصفي بقى زي ما انتم شايفين بالشكل ده بالشوكة كده لحد طبعا مخلص كل الكمية. اهم حاجة تتبعوا طبعا خطوات الفيديو زي ما انتم شايفين، هي خطوات بسيطة جدا ووصفة جميلة جدا هتقدروا تستخدموها كتير في الشتاء. زي ما انتم شايفين بقى انا خلصت كل الكمية. معايا بقى مكون اخير هضيفه على الموز والمية، وهو العسل. العسل النحل زي ما انتم شايفين، وزي ما الرسول صلى الله عليه وسلم قال ان هو شفاء من كل داء. هبتدي بقى اقلب بالمعلقة كده. طبعا المعالق اللي بنستعملها للعسل المعلقة السيليكون، المعلقة الخشب، المعالق البلاستيك، دي اكتر معالق صحية عشان يعني المعلقة ما تتفاعلش مع العسل. هبتدي بقى اقدمه بالشكل اللي انتم شايفينه ده. اتمنى ان وصفة النهاردة يا حبايبي تكون عجبتكم، وطبعا يا حلوين ما تنسوش الاشتراك في القناة ولايك للفيديو ده وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قدمه.